السلام عليكم. درسنا هو لي زاكسون كاين في لورتوغراف باج 142. اذا لي زاكسون شنو هي لي زاكسون هي اللهجات. مثلا كنقولوا شي واحد كيهضر بواحد لا فاصون غريبه كنقولوا هاد لاكسون ديالو غريبه شويه، يعني اللهجه ديالو غريبه. نبداو بجو سيرف اي جو ديكوفر ونقراو الجمل. les arrêts يعني التوقفات ولا التوقف les arrêts en plein autoroute في l'autoroute في طريق السيار ne sont pas autorisés ما مسموحش بهم. pour la sécurité des enfants من أجل الأمن ديال الأطفال les portières à l'arrière doivent être verrouillées. البواب ديال السيارة اللورانيين خاصهم يكونوا مسدودين. c'est rouler très vite et déconseillé أنك تسوق بسرعة déconseillé غير منصوح به. D l'utilisation des klaxons استعمال الكلاكسون يعني الكلاكسون est interdite هو ممنوع près des hôpitaux قرب المستشفيات. où se trouve le parking فين كاين le parking. alors نبداو بالسؤال الأول. j'observe les mots en couleur sur quelles lettres sont placés les accents. قال لك لاحظوا الجمل ونقولوا شنو هما لي لتر، شنو هما الحروف اللي كاينين فوقهم لي زاكسون. لي زاكسون هما هاد الشريطات اللي دايرين بحال هكا ولا بحال هكا ولا بحال هكا، مفهوم؟ حنا غنعرفوهم. نرجعوا نشوفوا الحروف اللي مبلاصين عليهم لي زاكسون. الحرف الاول هو لا لتر او، لا لتر او نكتبوا او. الحرف الثاني لا لتر او. ثالث هنايا لا لتر او، هنا لا لتر او، هنا لا لتر او، كاينها او، لا لتر او، هنا او، يعني نعاود هنا او هنا او هنا او هنا او هنا او هنا او. alors شنو كتلاحظوا هنايا؟ هادو كلهم سو سون دي فويال. كنلاحظوا ان هادو كاملين سو سون دي فويال. alors نقدروا نستنتجوا ان لي زاكسون كيكونوا فوق لي فويال. ولي فويال شنو هما؟ عندنا 6 د لي فويال هما او ا U, I, Y, O. هادو هما لي فويال، مفهوم؟ شوفوا السؤال الثاني. dans la phrase B في la phrase B في الجملة B il y a un accent sur A et dans la phrase E un accent sur U. à quoi servent ces accents؟ قال لك في la phrase B كاينه un accent sur A. رجعوا la phrase B هنا كاينه ان اكسون سور ا. علاش صالحه هاد لاكسون سور ا؟ علاش ا بالضبط؟ هاد ا علاش كنعرفوا حنايا عندنا ا وعندنا ا، عندنا بحال هكا عندنا ا نوضحوها، عندنا ا وعندنا اكسون. هنا علاش درنا فوق هاد اكسون فوق ا؟ باش ما نخلطوش بين هاد الأ اللي هو لو فيرب avoir وهاد الأ اللي هي préposition. هذه préposition. alors ملي كنزيدو ا كنزيدوها اكسون كنعرفوا ان هذيك ماشي لو فيرب avoir. alors l'accent grave placé sur a permet de ne pas confondre ما نخلطوش ما بين a le verbe avoir هذا وملي كنزيدوها اكسون كتولي a préposition. فهم؟ نديرها او préposition. clair؟ وفي لا فراز او علاش جات او هنايا؟ راه كتبان لينا هنايا او. علاش هاد او؟ كنعرفوا عاوتاني عندنا جوج الحاجات. عندنا هنايا او وعندنا او اكسون، مفهوم؟ هنا ملي كنزيدو اكسون كنفرقوا بينات هاد او هاد او. علاش؟ هنا هاد او كتعني او بيان، مي هاد او اللي زدناها اكسون كدلينا على
لوندغوا، على المكان. مفهوم؟ حتى هنايا كنزيدو اكسون باش ما نخلطوش ما بين هاد او اللي كتعني او بيان وهاد او اللي كنزيدوها اكسون كدلينا على لوندغوا. ندوزو 3. classe les mots en couleur, les mots contenant un accent circonflexe. alors هنا هاد التمرين هذا السؤال فيه 3 ديال A B C. قال لك خاصنا نجبدوا داك الكلمات اللي فيهم لي اكسون سيركونفلكس. هنا غادي نبداو نتعرفوا على الانواع ديال لي زاكسون. اول اكسون عرفنا هنايا هو اكسون سيركونفلكس. هاد لاكسون سيركونفلكس كيفاش كتكون بحال هكا ان شابو. عقلوا مزيان، لاكسون سيركونفلكس هي اللي كيكون فيها شابو. فوقاش كنستعملوا هاد لي زاكسون سيركونفلكس؟ مثلا هنايا نقلبوا على شي وحده فيها اكسون سيركونفلكس. نبداو من الاول اغي، لي زاغي. اول كلمه هي اغي. ثانيه عندنا تما اتر، كاينه في الفراز بي اتر. وعندنا اوبيتو، كاينه في الفراز دي اوبيتو. اغي اتر اوبيتو. الوغ شنو هاد لا فراز سيركونفلكس فوقاش كنستعملوها؟ شنو كتسمعوا؟ اغي. واش قلنا اغي ولا قلنا اتر؟ لا، قلنا اغي يعني ما هي مجروره ما هي مهرسه. مفهوم؟ كتجي بيناتهم بجوج، ما هي مجروره اغي ما هي اغي، كنقولوا اغي لي زاغي. مفهوم؟ اذا هذه سميتها لاكسون سيركونفلكس. ندوزو البي، لي مون كونتونون ان اكسون ايغي. لاكسون ايغي كيفاش كتكون؟ هاد لاكسون ايغي كتكون بحال هكا، كتعطي وجهها لهاد الجهه. مفهوم؟ اكسون ايغي. فين مثلا نشوفوا شي وحده فيها اكسون ايغي بحال اوتوريزي. autorisé, sécurité, نقلبوا هنايا verrouiller, déconseiller. المهم نتوما غتقلبوا عليهم كاملين. déconseiller نزيدو نكتبوا ماشي مشكل. déconseiller ديكونسيي. ونزيدو تا هادو راه كاينين في الجمل. verrouiller. الوغ هاد لاكسون ايغي باش كنعرفوا بالله في هاد الكلمه في هاد لو مو هذا خصنا نديرو لاكسون ايغي. مين كنسمعوا مهرسه سيكوريتي، ما قلنا سيكوريتي، لا سيكوريتي. اوتوريزي، ديكونسيي، verrouiller. الوغ مين يقول لكم ديروا مثلا ديروا لي زاكسون، انت كتقراها الا لقيتيها مهرسه كدير فيها ايغي يعني بالزربه. اوتوريزي. مفهوم؟ ماشي اوتوريزي. كلير؟ هادي لاكسون ايغي. دابا دير لي مو كونطونون ان اكسون غراف. الا كانت ايغي هكا غراف غتكون بحال هكا. شي وحده هنا فيها لاكسون غراف مثلا بورتيير. l'arrière, très ou. alors هنا شنو كتلاحظوا؟ كنقولوا لاغيير بحال كنحلوا فمنا مزيان. يعني لاكسون غراف هي ملي كتكون كطوال تري لاغيير او. كلير؟ هنا عندنا دابا شفنا 3 تيب دي زاكسون. عندنا لاكسون سيركونفلكس اللي كتكون بحال شابو واللي كتكون ما مهرسه ما مجروره. لاكسون ايغي اللي كتكون مهرسه سيكوريتي، ديكونسيي. ولاكسون غراف اللي كتكون طويله بورتيير، لاغيير، تري. مفهوم؟ اذا نشوفوا جو روتيان.
Alors, je retiens راه بسيطه والدرس حتى هو راه بسيط. Il existe 3 sortes d'accents. كاين 3 انواع ديال لي زاكسون. قلنا لاكسون ايغي كيفاش كتكون دايره بحال هكا. عطاو الجهه الاخر لاكسون ايغي بحال لا سيكوريتي لا فيريتي. لا فيريتي يعني مهرسه لا فيريتي بالزربه. عندنا لاكسون سيركونفلكس اللي كتكون شابو ان اري يعني ما كتكون لا مهرسه لا طويله. هذه ان بيتوين يعني بيناتهم بجوج. ان اري لا تيت. لاكسون غراف اللي كتكون بحال هكا. لا بورتيير ديريير هنا كنا كتكون مجروره ديريير. لاكسون غراف بلاسي سور ا. هادو الحالات اللي قلنا قبيله ديال ا و او. بلاسي سور ا permet de ne pas confondre يعني ما كيوقعش لبس ا لو فيرب avoir. وملي كنزيدوها اكسون كتولي préposition. Placée sur U, elle permet de ne pas confondre ou bien. كتعني ou bien ملي كنزيدوها اكسون كتولي تدلنا على l'endroit المكان. Les lettres A, E, I, O, U peuvent porter un accent. هادو ce sont des voyelles. مفهوم؟ يمكن تجي فيها accent grave, يمكن تجي فيها accent aigu, يمكن تجي فيها accent circonflexe. ولكن l'accent circonflexe pour coiffer toutes les voyelles sauf le Y. و l'accent circonflexe اللي كتكون بحال هكا كتقدر تجي في toutes les voyelles الا Y. ما يمكنش نديرو فيه un accent circonflexe. مفهوم؟ Une voyelle qui précède une consonne double ne porte jamais d'accent. Le voyelle اللي كيكون وراه قبل يعني كونسون معاود دوبل بحال دابا اس اس ما يمكنش نديرو اكسون. لا ما يمكنش. مفهوم؟ ما يمكنش نديرو لاكسون. ما يمكنش نديرو لاكسون الا كان عندنا لو كونسون دوبلي معاود. هنا عندنا دوبل اس، هنا عندنا دوبل اف، هنا عندنا دوبل ال. الوغ هنا سالينا لا باج 142 142 والفيديو اللي غيكون ورا هذا ديال لا باج اللي تابعها في نفس الدرس لا باج 143.